عليك 1 جنيه مصري الطيران ده يا جماعه، وعمله مجلس الدوله اللي هو قدامكم دي اليوبيل المصري ديت 2022 ودي 2021 يا جماعه، دولت من معدنين تمام. قول معدنين، مش هنقول بقى معدن ايه ومعدن، احنا قلنا الكلام ده كتير جدا. الاوزان بتاعتهم واحده، الاوزان بتاعتهم واحده، يعني 8 ونص الوزن بتاع العمله، 8 ونص جرام، القطر بتاع 25 مللي، السمك بتاع 2.6 مللي ضد القطعتين. القطعه بتاع مصر للطيران يا جماعه اللي هي تحيا مصر دي اتصك منها 10 مليون قطعه، وممكن يكون مثلا 9 مليون قطعه. مجلس الدوله اتصك منها حوالي 1 مليون قطعه، اللي هو مجلس الدوله ايوه اتصك منها كام؟ 1 مليون قطعه. تمام؟ سعر دي كام؟ سعر مصر للطيران يا جماعه في الكتالوج العالمي اللي هو متوسط، ما حدش بقى اقل من كده، وانا بقول لكم معموله بتاع تحيا مصر حوالي من 55 جنيه، مكتوبه في الكتالوج العالمي يا جماعه 54 جنيه او 53 جنيه و95 قرش. بيقول لك بيعها ب 50 جنيه، تمام؟ ب 55 جنيه بتوصل ل 70 جنيه و80 جنيه، ولو مش موجوده كمان ممكن هو ياخدها منك بال 100 جنيه واكتر من كده. عمله جميله، عمله حلوه، شوف شكلها عامل ازاي، تسوى فلوس، اقتناءها معاك. بس احنا للاسف ما احناش عارفين، احنا عمالين نغني وخلاص ونقول والناس برضه ما فيش فايده. يا ايه اللي هنقول اكتر من كده؟ ما فيش لا وعي ولا بتاع ولا ثقافه للعمله ولا تاخد مني يا اخي حتى تاريخ، خد مني الثقافه اللي بقول لك على عملتك، عمله بلدك، عمله العالم كله، اعرف اعرف خلاص. انما كله ما فيش بيع، ما فيش بيع، ما فيش بيع، بكره بيع، بعده بيع، سبحان الله. احنا عايزين نبيع الوقت اهو، يبقى الوقت اهو. العملات انت اللي اشتريتها ولا تعبان في ولا شيء خالص، وكله عمال وعايز اسعار في ايه. انا بقول الصراحه، بقول كل سعر عمله وبجيبه موثق ومحدش بيعمل كده، تمام؟ اتمنى يا رب الكل يقدر الحته دي. العمله دي يا جماعه زي ما قلت بتعمل لحد 70 جنيه، واخيرا خالص تباع ب 50 جنيه، تباع ب 40 جنيه، كل واحد يبيع عملته زي ما عايز، كل واحد اضرب عملته، تمام؟ عمله مجلس الدوله دي بتعمل من دي غاليه بقى شويه، دي تعملها من 85 جنيه لان عددها قليل يا جماعه وممكن ما تلاقيهاش، تمام؟ ديت ممكن تعمل لان مكتوبه في الكتالوج العالمي كده، تمام؟ حوالي كام؟ 83 جنيه، دي تباع ب 85 جنيه، قول 80 جنيه، قول 70 جنيه، اهي بتوصل لحد 100 جنيه و150 جنيه و120 جنيه، تبيع زي ما تبيع، كل واحد حر في عملته، انا قلت اللي عندي، تمام؟ ابعتوا لي اخطائكم، ابعتوا العملات بتاعتكم، اعرضها لكم على القناه.